السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. نسأل الله أن يوفقنا وإياكم لكل خير، وأن يستعملنا في طاعته، وأن يجعل هذه الفريضة شاهدة لنا يوم نلقاه، وأن يبيض بها وجوهنا ويرفع بها موازيننا ويثقل موازيننا بهذه الفريضة. نعم الله عز وجل علينا عديدة وكثيرة، وهذا فضل ومنه من الله سبحانه جل جلاله. أعظم نعمة أن هدانا لهذا الدين، وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. سمعتم في الركعة الثانية قرأ الإمام جزاه الله خير: ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون فضلا من الله ونعمه. فيجب أن نحمد الله أن وفقنا لهذا الدين. أتينا ولبينا نداء الله عز وجل، وطبقنا فريضته وشرعه وسنة رسوله عليه الصلاة والسلام، فلله الحمد والمنة على هذه النعم. ثم نعمة أخرى عظيمة، ألا وهي نعمة الأمن والأمان لنرفل فيها ليلا ونهارا، ونسأل الله لا يغيرها علينا إلا لما هو أفضل وأحسن، وأن يجعلها دائمة على بلادنا وعلى جميع بلاد المسلمين. فضل وخير ومنة ورحمة من الله عز وجل في هذا الأمن والأمان. نصلي مرتاحين، نروح في أعمالنا مرتاحين، أولادنا آمنين مطمئنين، مجتمعنا نمارس حياتنا بكل أريحية. نحمد الله ونشكره على هذه النعم التي نحن فيها، وجزا الله خادم الحرمين الشريفين ولي عهده ووزراءه وأعوانه مستشاريه ونوابه على ما يقومون به من هذا الجهد، وهو فضل من الله عز وجل أولا، ثم بدعمهم ومراعاتهم لهذا الأمر وهذا الجانب المهم جدا. وأيضا من بين هذه النعم نعمة وسائل التواصل الاجتماعي اللي بين أيدينا. هي نعمة لا نشك في أنها نعمة، ولكن هذه النعمة يجب أن نقدر لها قدرها، وأن نجعلها تقدمنا وتقربنا إلى الله عز وجل أكثر وأكثر مما أنها تباعدنا عن الله عز وجل. بها تواصلنا مع أرحامنا، وبها اختصرنا كثير من شؤوننا في أمور المراجعات والدوائر الحكومية وأمور حياتنا اليومية في الليل والنهار. وبها أمور كثيرة نشرنا بها الدين ونشرنا بها الخير، واستمعنا منها إلى الخير، وواصلتنا بأناس بعيدين، وعن طريقها استطعنا أن نطلع على كثير من العلوم، سواء في أمور الدين، في أمور الدنيا، في أمور الحياة الاجتماعية. المهم ولله الحمد والمنة، نعمة وفضل من الله عز وجل. أحيانا كنا نتكلف مشاوير بعيدة جدا وسفر لكي نصل أرحامنا ونطمئن عليهم، لأننا لا نعلم عنهم أي شيء إلا إذا زرناهم، والآن تستطيع حتى تتواصل معهم بالصوت والصورة، وهذه نعمة وفضل من الله عز وجل. نقرأ منها كتاب الله، ونطلع على أحاديث رسول الله عليه الصلاة والسلام، نتعلم العلوم في أمور صحية، في أمور اجتماعية، في أمور تقنية، في أمور دينية. هذا فضل من الله سبحانه جل جلاله. ونقيض هذه النعم التي موجودة في وسائل التواصل الاجتماعي أنها أبعدت البعض عن أرحامه، اكتفى برسالة، أو أنه رآه في صورة، أو أنه رآه في موقع معين، أو أنه شاف له تصوير معين في مكان وقال شفته يصور في المكان الفلاني هو بخير، ثم قطعته عن أرحامه وأبعدته عنهم، ويكتفي بعضهم بالرسالة رغم أنهم أرحامه من الدرجة الأولى. واصل أقاربك بالاتصال، إما صوت، إما صورة، إما رسالة، والزيارة أعظم وأعظم إذا كانوا قريبين منك، ولكن هذه وسائل تجعلنا نتواصل وتريحنا من تكاليف كثيرة بيننا، وتجعل بيننا الود والاحترام والتواصل. النقطة الثانية في هذه الوسائل أننا وللأسف الشديد استخدمنا بعضها استخداما سيئا، إما بنشر شيء في أمور الدين لا يصح، ونتفاجأ بعدين نحن نرسل رسالة اعتذار: اعذروني، الآية فيها نقص، الآية فيها اختلاف، الحديث موضوع، الحديث مكذوب، الحديث لا يصح، الكلام اللي نشرته ترى والله أني ما تأكدت منه فآسف، وهو انتشر خلاص، خرج من جوالك إلى المجموعات وإلى الناس، انتشر، وأنت كنت وسيلة من الوسائل اللي نشرت هذا الخطأ أو هذه الإشاعة. وسمعتم في الخطبة الماضية في خطب الجمعة في المملكة العربية السعودية في كافة المساجد كيف أن الإشاعة وأثرها كبير جدا على المجتمعات، لا من الناحية العقدية، ولا من الناحية الاجتماعية، ولا من الناحية الأمنية، ولا من زعزعة أمور كثيرة في حياة الناس. فلا بد أن نحذر في هذا الجانب، وأن نتيقن من أن الآية صحيحة، الحديث كذلك صحيح، أن المعلومة التي لدينا أنها صحيحة. ثم أمر آخر، ما كل شيء يأتينا نرسله،
لا بد أن نتأكد منه. ولله الحمد والمنة وسائل التواصل أتاحت لنا سبل نستطيع أن نتأكد من كل صغيرة وكبيرة فيها، ونستطيع أن نعرف هذا الأمر صح أو هذا الأمر خطأ. من الناس من أرسل مثلا علاج شعبي أو حتى دواء من العقاقير الصحية اللي موجودة في الصيدليات ونشرها في المجموعات وأضر بصحة أناس آخرين، لأن الشيء اللي يصلح لي ما يصلح لك، والشيء اللي يصلح لك ما يصلح للآخرين. ولله الحمد والمنة أتاح الله عز وجل لنا مستشفيات ومتخصصين وأمور كثيرة جدا، ولكن بسبب هذه الوسائل التواصل وقعنا في أمر هو كارثة على صحة المجتمع، فلا بد أن ننتبه من هذا الأمر. أخيرا، يجب علينا أن نتقي الله عز وجل في كل صغيرة وكبيرة في جوالاتنا اللي بين أيدينا، في وسائل التواصل هذه اللي موجودة معنا. من أتابع، وش أطالع، وش أسمع، إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. الله بيسألك عن كل صغيرة وكبيرة. لو قلت الواحد منا ذا الحين أباك تعد لي 100 نقرة بالأصبع الآن على جوالك، تقعد تعد تصل يمكن 50-60 تتعب، تقول يا أخي إلى متى أصل 100. لكن لو حسبنا كم أصبعنا حركت الشاشة من يوم تشرق الشمس إلى أن تغرب، والله نذهل في شيء مفيد وشيء ما هو مفيد. فلنتق الله عز وجل ونراقب الله عز وجل في كل صغيرة وكبيرة. أمر الثاني وخاصة للشباب، الناس اللي يسميهم مشاهير أو نتابعهم سواء في اليوتيوب أو مواقع التواصل الاجتماعي المتنوعة، السناب، التيك توك وغيرها، إحنا اللي مسؤولين عن إحنا نرفعهم أو نخفضهم. هؤلاء اللي ما ينفعوننا لا في دين ولا دنيا، بل إنهم يضرون بنا وبمجتمعاتنا من الناحية الدينية والمجتمعية والقيمية والأخلاقية والسلوكية والأمنية من حيث لا نعلم. من اللي رفعهم؟ إحنا يا المجتمع، لأن إحنا تابعنا وحطينا إعجاب وعلقنا فارتفعت مشاهداته وارتفع حسابه، وإحنا اللي مسؤولين عن هذا الأمر. لكن لو تركناه ولا تابعناهم سواء ذكورا وإناث وصغار وكبار، لن تجد لهم أي وجود بتاتا في مجتمعنا ولن يؤثرون، بل سيأتي الناس المؤثرين اللي لهم أثر إيجابي، متخصصين في الدين، متخصصين في الشريعة، في الصحة، في الثقافة، في المعلومات العامة، في الأمن، في المرور، في أي جهة كانت، وينشرون الفوائد لنا. كم تعميم حصلناه من الدوائر الحكومية عن طريق وسائل التواصل الاجتماعي أراحنا. مجرد ما تسمع في المجلس كلمة أن العقاب الفلاني كذا أو القانون الفلاني كذا أو الطريقة الفلانية كذا، مباشرة تذهب إلى الحساب الرسمي، وكالة الأنباء السعودية واس، حساب مثلا المرور، حساب الأمن العام، حساب الهيئة العامة لكذا، الهيئة العامة لكذا، أشياء كثيرة جدا. وتطمئن أنك تقرأ في وسائل التواصل الاجتماعي في الحسابات الرسمية للجهات المختصة هذا الأمر اللي يثبت هذا الأمر أو ينفيه. الأمر الثالث، إذا جلسنا في مجالس وخاصة الشباب، لا بد أن نحترم ونقدر جلستنا في هذا المجلس. ما نجلس على جوالاتنا وننقطع عن المجتمع ونغفل قدر الكبار ومكانة كبار السن ومكانة أهل المكان وقدر المجلس. إذا كنت في الصلاة تعبث في صلاتك فلا يكون لك من هذه الصلاة إلا شيء بسيط. فكذلك طبق هذا الأمر إذا كنت في مجلس مع اختلاف الأمر، لكن كما تحترم أمور كثيرة جدا في حياتك وتريد أن تكون بهيئة جميلة وهيئة صافية وهيئة نقية أمام الناس، لا بد أنك تقدر لكل مقام قدره، ولا تضع العين عليك أن ولد فلان يفعل كذا وأن فلان مشغول عنا ولا يكترث لنا ولا يقدر مجلسنا ولا يقدر كلامنا أو حديث كبار السن. الأمر الأخير، يجب علينا كلنا جميعا أن نتواصى بالحق في بيوتنا مع أنفسنا، زوجاتنا، بناتنا، أبنائنا، أصدقائنا، زملائنا، أن نتواصى بالحق في هذه الوسائل، وسائل التواصل الاجتماعي. لا بد بعضنا يحث بعض على الخير، بعضنا يحذر بعض عن الأمر اللي ممكن يسبب له مشكلة. أنتم تعلمون الآن الجرائم المعلوماتية هنا كثيرة وانتشرت، ممكن تعليق معين أو إعجاب معين أو إعادة تغريدة معينة أو أنك تتابع حساب معين أو أنك تنشر أمر معين، أنك تقع في أمر لا تحمد عقباه بعدين، سجن وغرامة وتلطيخ سمعة، أمور لا تحمد عقباها. أنتم يا أيها الشباب جيل صاعد، جيل واعد، الأمة تريدكم، الوطن يريدكم، أسركم، أولياء أموركم، مجتمعكم يحتاجكم. كونوا مشاعل خير ونبراس الله، وأنتم كذلك. أنتم ما حضرتوا هنا
ولا جلست ولا استمعت والله يبارك فيكم إلا وفيكم الخير العظيم، دليل على تربيتكم الحسنة. ونسأل الله يجزي والديكم خير الجزاء ويجعلكم قرة أعين لهم ويحفظكم ويبارك فيكم ومن يسمع. فلذلك أسلكوا سبل الخير، تابعوا من يرفع من همتكم، تابعوا من يقربكم إلى الله عز وجل، ابتعدوا عن كل ما يخدش عليكم دينكم وتربيتكم وقيمكم وسلوككم. لا بد أن تكونوا مشاعل نور في هذا المجتمع وهذا الوطن وهذه الأمة. ونحن كذلك. البعض يرسل بحسن نية مقطع معين أو يقول شوف الله المستعان كيف الأمر الفلاني صار، شوف نسأل الله العافية فلان ايش يسوي، فلانة ايش سوت في المكان الفلاني، وأنا بطريقة أخرى لأني نشرت هذا الأمر شاركت في هذا الإثم. الإثم ادفنه عندك في جوالك ولا تخبر به أحد، حتى ولا تسولف به سالفة. كثير من الشباب سألتهم بعض الأسئلة كيف عرفت المجال الفلاني، قال والله كنا في جلسة وقال لي فلان والله في كذا كذا ورحت أبحث وإني أحصله. ومن السبب؟ السبب واحد تكلم في المجلس وهو ما وراه أصلا شيء ولا أرسل له شيء، لكنه كان بحسن نية سبيل أنه فتح له باب شر، ونسأل الله العفو والعافية. أخيرا ادعوا الله أن يحفظنا في السر والعلانية، وادعوا الله أن يسترنا بستره، وادعوا الله أن يعافينا. النبي عليه الصلاة والسلام أتاه عمه العباس بن عبد المطلب وطلب منه وصية، ثم أتاه مرة أخرى ومرة ثالثة فقال يا عباس يا عم رسول الله صلى الله عليه وسلم سل الله العافية في الدنيا والآخرة. إيش معنى العافية؟ ما هي الصحة بس صحة البدن، إن الله يعافيك من كل سوء مكروه، ما تقع في إثم ولا تقع في منكر ولا تقع في مشكلة ولا تقع في مساءلة. دائما رددها وتروها دعوة النبي عليه الصلاة والسلام من ضمن أذكار الصباح والمساء. الله يوفقنا وإياكم لكل خير، الله يحفظنا بحفظه، الله يسترنا وإياكم بستره، الله يصلح نياتنا وذرياتنا، الله يجعلنا هداة مهتدين غير ضالين ولا مضلين، الله يديم علينا الأمن والأمان والسلامة والإسلام ورغد العيش، ويجعلنا من الشاكرين والذاكرين لله على الدوام. سامحوني نفداكم على الإطالة. شكر الله الإخوة الكرام في جمعية الدعوة في أبها على تنسيقهم مثل هذه الكلمات، نسأل الله يوفقهم لكل خير، والله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.